اربعة الاسباب كتقتل اي مشروع كيف ما كان نوعه وكتأدي بالانسان للفشل. السبب الاولاني هو الربح السريع. كتبغي تحقق ارباح في 24 ساعة وانت نسيتي بلي المشروع ديالك بحالو بحال المزرعه، خاصك تصبر عليه باش يشد الجدر ويقدر يعطيك نتائج اللي هي زوينه، واللي ما عندوش الصبر كيحبس دائما في نفس الطريق. السبب الثاني اللي هو دائما عنده علاقة بالعقليه، كيحسب انت عارف كل شيء وانت نسيتي بلي العالم راه كيطير والمنصات كل نهار كيتزادوا فيها حوايج جداد. اللي كيحبس التطور وما كيتعلمش دائما skills جديدة كل نهار كياكل الحوت اللي فايق اكثر منه. السبب الثالث عنده علاقة بالخوف، الخوف من التجربة او ال risk. كتبقى دائما شاد في خطه قديمة حيت خايف تجرب وتخسر. في التسويق الا ما طورتيش طريقتك وبقيتي حابس في بلاصتك، المنافسين دائما كيتجاوزوك la vitesse. السبب الرابع عفوا والاخر هو العجز على الاستمراريه. كتبدا بواحد الجهد كبير السيمانة الاولى ومن بعد كتغبر، الجمهور كينساك بالزربه. وهنا الاستمرار بخطوات صغيرة صغيرة وبدا احسن لك من فرقعه وحده وراها السكات. الا وصلتي حتى لهنا قول لي في التعليقات اش من سبب انت اللي كيخليك تبقى في بلاصتك.